السلام عليكم، مساء النور، مساء الانوار خواتاتنا، مرحبا بالجميع. اري ار toujours في الموعد، النشرة تاع اري ار يوميا نحلو على الساعة 10 صباحا، 20 نبلعو حتى 5 ومور فطور نبلعو من نبلعو نحلو على 9 ونبلعو على 1 صباحا. مرحبا بالجميع. اري ار يجيب لكم موديلات روعه من اخر صيحات الموضة، من اخر انواع القماش اللي راه كاين في الجزائر. اري ار يدخل به موديلات très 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 tendance. نبدو بالموديل الاول في النوميديا، tissu تاع خواتاتنا. روح قرب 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 قرب، قال لك رانا نكذبوا نوضوا. هاكي موديل يطرش يطربق، les couleurs تاعه كاع شابين، même الرشمه تاعه رايحة في القناويه، très classe ب les boutons، les couleurs راه منا les couleurs تاعه كالتالي. ها voilà، عندنا même les couleurs تاعه مدروسين متقونين، ال tissu تاعه شباب بالبزاف، ما يحول ما يزول ما يشرب ما والو. problème اللي تسقسي عليه تاع لا يحول ويشرب من لا والو. 280 الف من الورشة مباشرة للزبون الكريم. الوسيط ما عندناش، تشري بالسومه تاع الجملة هكا باش كاع الناس عين وكاع الناس تلبس. قلت لكم ونعاودها لكم، اري ار لديكم لا خوف عليكم. هما les couleurs اللي متوفرين في ال premier motif، les couleurs تاع ال premier motif 200 اللي غادي نوريهم اليوم، les robes كاع 280 هكا باش تكونوا فاهمين. دا على دا، دا على دا، قص قرمط البطاطا مع العسل مع الشامية مع البصل، كل شيء ب 280. موديل واحد اخر، tissu يختلف، الرشمه تختلف، toujours في النوميديا. les couleurs تاعه ثاني مدروسين، غير tendance. ال orange راه tendance، ال noir و les histoires bien sûr اللي ما يطيحش من العود. ال noir كاع عندنا، كاع اللي حابة حاجة noir في الماريو. زيد حاجة اخرى، القلب يكون noir. لا في الموف، لا القلب لا، القلب هذا 10 اواخر يكون ابيض. ها الموف ثاني toujours غير tendance، ال vert kaki ثاني غير tendance، موديل يطربق زيد وموديل تاع قناويه. ها ولا في ال orange موديل ال prix دار 280 الف، 280 mille. كملنا مع les deux modèles، نروحوا للموديل تاع الورده والشبوبه. صاي ورده بشبوب parce que سياحة ما تقعدش غير رايح جاي وواحد راه صايم. ها ولا بموديل شباب ب les panneaux تاوعه، راكي تشوفي فيه سيداتي، فيه les couleurs كاع شابين، les couleurs راهم تاعه هم من تما. صافي مالا عطيني شو الموديل، بازيني على الموديل، على التفصال، على les panneaux، على الشبوبه. prix 280 الف. les couleurs تاعه toujours غير tendance. عندنا ال orange بال bordeaux راهي خارجه روعه، عندنا ال vert روطانه تاعها راهي خارجه قمة، عندنا ال rose fuchsia راهي في ال mannequin modèle يطربق. ها voilà، وعندنا couleur واحدة اخرى كاع شابه كاع عليهم، انا تعجبني بزاف اللي هي ال bleu roi، راهي خارجه ثاني ما تامنيش عقلك ب prix تاع 280 الف. le choix كاين، ما يعجبكش موديل يعجبك خوه، ما يعجبكش خوه يعجبك ولد عمه، المهم ولد عمه ولد خاله. هي رايحة موديل تاعنا كاع شابين. موديل اخر هذا رايح très très tendance، رايح موديل تركي، les manches bouffantes، يجي رايح شوية في ال demi ب les panneaux évasés من تحت. les couleurs تاعه وراه هذا هو les couleurs تاعه هما لا. ال prix دار هذا دار 250 الف، غير هذا اللي دار 250 mille. راه فيه كاع les couleurs تاعه، عندنا فيه ال vert، عندنا فيه صار bleu وريناه ولا ال vert تاعه دار شباب، عندنا فيه ال noir. هذا ال prix دار 250 الف. même ال coupe تاعه رايحة عالمية، ها voilà ال coupe تاعه رايحة عالمية كما هو موضح في الصورة. ال prix 250 الف. زيد عندنا هذا الموديل تاع الشبوبه. روح روح سياح، روح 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 عندي. عندنا هذا الموديل كيفاه في الرشمه واحدة اخرى، هذا تاع 280، هذا تاع 280. سياحة شنو عندي مش عارف راهم يشوفوا هذيك التفصال هنا اختي كيجي داير التفصال ماشي كيف كيف، هذا التفصيله ماشي كيف كيف، القالب ماشي كيف كيف. col officier تلبسي وحدك. الرشمات اللي عندي ما تلقاهم حتى عند واحد في العيد، ما كاش ماشي مريحين في صاله وحده تشوفوها في وحده، يا انا شتها قبلها، لا لا هي شتها قبلي، والو والو ما عندناش. ما تقول او والله سياحة يقعدوا يشرو حاجة واللي بانوا كيما مغارف تاع flan كاع يتشابهوا، لا اختي لا والو، وحده ما تشبه لاختها. حنايا السرية تامة في البيع، وغادي نولوا نبيعوا بالنكوه، ما منكوه ما نبيعلكش. سواء par exemple وحده شرات هذه وال résidence، وال résidence وحده شرات هذه وتسكن في مارافال، ما نبيعهاش ما منكوه، لا حنا نحافظوا على السرية تامة. مغارف تاع flan ما عندناش. هذيك موديل كي داير اختي يطربق ب 280 الف، راه فيه كاع les couleurs تاعه زوينين، كاع les couleurs. ال noir ثاني تاعه ثاني ما قلنا والو، هذا ال noir ثاني ما درنا والو. زيد خواتاتنا هادو les modèles كاع راه غادي تلقوهم في story، راهم لابسينهم البنات، موديل روعه، موديلات شابين، وشوفوا اللبسه تاعهم كي تجي. صح، نروحوا للشال خمار. عندنا الشرعي، ها هو الحجاب الشرعي هذا دار 70,000 couvre-lit. فهم فهم فهم. صح، راني جاي راني جاي. هذا couvre-lit ب 70,000، ها هو carré couvre-lit ب 70,000، راني مغطي كاع. ها couvre-lit ب 70,000. صح، تبعوني مليحه. هذا فيه les couleurs تاعه، هذا وحده ينباع وحده، حبه ب 70,000، زوج 140، ثلاثة 210 وهي رايحه. c'est bon، هما راه فيه كاع les couleurs تاعه. ça y est، وعندنا d'autres modèles فيهم normal، ها هو ال normal تاعهم، ها هو لا هذا ال normal. غتشوف هكا باش خوتنا يفهموا واش رانا نبيعو. هذا ال normal مستطيل، هذا يدير 60,000، زوج ب 100,000. هذا 60,000، زوج ب 100,000. شا معاه هذا وراه double large يا تحت راه تحته معاه. هذا كاين ال large وكاين double large، تما ال large وال double large 60,000، زوج ب 100,000. تبغي تدي زوج double large 60,000، زوج ب 100,000. تبغي تدي زوج large 60,000، زوج ب 100,000. تبغي تدي واحد large وواحد X large 60,000، زوج ب 100,000. ودخلنا لكم ثاني موديل جديد غادي يدخل معاهم اليوم ثاني في 60,000، زوج ب 100,000. ها voilà، هذا double large، هذا X large، c'est bon. ها voilà، هذا يجي كبير على اللي وريته الاخر مع هذا. هذا 60,000، زوج ب 100,000، وهذا 60,000، زوج ب 100,000. تخلطي في زوج هي رايحة. عندنا موديل اخر سموه الجاز، الجاز والهاوس، موديل روعه. تبعني تشوف هذيك ال tissu تاعها ماشي crêpe، ال tissu تاعها حنين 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 لواحد الدرجة ما تامنيش عقلك. ثاني هذا يدخل معاهم 60,000، زوج ب 100,000. هذا كتان موديل روعه فيه كاع les couleurs شابين. ها فيه الموف، عندنا فيه ال vert d'eau، فيه المهم كاع les couleurs شابين. عندنا فيه ال nude par exemple، ال nude تماريه معايا فيها. لا عندنا فيه ال vert d'eau، مانيش عارف شو هذه تجي معاها، لا تجي مع هذه. المهم هذه بالك تجي مع هذه ثاني. المهم les couleurs خواتاتنا، ال couleur اللي ما تخيلهاش في راسك راهي كاينه. 60,000، زوج ب 100,000. ها هو شوفوا الموديل الجديد، ها هو تاع الجاز 60,000، زوج ب 100,000. ها هو ال cerise راهي فيه كاع les couleurs 60,000، زوج ب 100,000. عندنا les beiges، ها voilà عندنا فيه ال blanche neige 60,000، زوج ب 100,000. نكملوا مع les robes. سياحة تبعني، عندنا موديلات دروك يطرشوا. نبدو بهادو les modèles. شحال نوصل دقيقة سياحة؟ huit. موديل مختلف كليا ب les panneaux ال manches larges. ها هو هاي صايمه سياحة ما سياحة. روح تشوف منا الزاوية هذه قريبه هكا باش يشوفوا ال manches تاع الورده. هذا 60,000. هذه ثاني toujours 280، mais راه فيها les couleurs تاعها ثاني كاع يطربقوا. ها voilà موديل شباب، موديل واقف même tissu روعه، راه فيها les couleurs تاع. عندنا ال bleu، عندنا الموف، ها voilà، وعندنا ال bleu roi بال rose. c'est bon، modèle très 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 tendance ب prix تاع 280,000. نزيد نقلب لك الموديل، نزيد نشروش لك عقلك. موديل تاع شبوبه ب les panneaux. ها voilà الرشمه قلت لك ما تشبه لاختها، وكي تلبسي في سرية تامة، بنت خالك بنت عمك جارتك ما تلبسش كيفك. انا نبيعو بالنكوه وال résidence، فلانه بن فلانه تكون في بلاصة الفلانية، لا عندنا وحده شاريه من ديك الحومه ما نبيعولكش اختي. ها voilà les couleurs كاع شابين تاعها، نبيعو لابسه ما عطاوش ديك couleur، واه ولا ما كاع الموديل، حنا نبيعو اير. موديل روعه اختي، هذا الموديل والله الا شباب 280,000، tissu تاعها روعه. هذا الموديل راهم يديروا 350,000، راني مربحك 80,000. هادو كاع داروا ايوا troisième modèle. هذه رايحة شوية في ال midi اللي سقسيتونا على ال midi. هذا ال modèle midi mosaïque، هذه عيطوها بيكاسو simple ثاني شابه، les couleurs تاعها اصحاب الذوق الممتع. هذا ال orange تاعها c'est bon، هذه عيطوها fumigène، orange fumigène. زيد ها في l'aubergine، عندنا في ال rose روعه ثاني ال rose بال vert، وهي رايحة راه فيها pas mal de motifs. نكملوا مع les modèles. عندنا تاع ال satin، satin italien، موديل روعه في الساتان شباب. هذه شباب نقول لك تحفة معمارية لخواتاتنا، surtout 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 les petites tailles، ماشي petite taille، petite taille maximum 44، راه فيها les couleurs كاع يطرشوا. عندنا هذه، ها عندنا ال vert تاعها روعه، هذا في الساتان. عندنا في ال cerise هذيك موديل كي داير يردح، موديل قانون، موديل سونطورينو direct. ها voilà هذيك، هذيك كي داير هذيك تشالي، هذيك حنينه مسكينه حنينه سامعه شاب حسني. ال prix دار 280,000. زيد عندنا موديل واحد اخر ليوناردو دي فيشي، شحال كسموه رسمها، موديل هذا بيكاسو direct. ها عندنا في toujours في النوميديا راه فيها كاع les couleurs تاعها، تسمى ça sort de l'ordinaire، ماشي غير simple simple simple، وماشي غير à fleurs à fleurs à fleurs. تسمى هذا العام هاد الرشمات هما اللي راهم. Tendance soit في الترك، soit في السلعة تاع فرنسا، soit في السلعة تاع اريان. هادو ماشي غير هاد العام اللي فات كان à fleurs، هاد العام الرشمات هادو هكا les dessins هما اللي راهم tendance. هادو كاع داروا 280 الف. يبقى لنا هاد الموديل ثاني، قلت لك رشمه ما تشبه لختها، هلا رشمه ما تشبه لختها. ها voilà، ها ال jaune créponné، ها ال rose تاعها كانت فيها واحد الروج، زيد ها ال jaune تاعها، ها ال vert وها ال bleu. خواتاتنا الملقى مورا فطور، ديري شوية retard، زقه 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 تاع retard ما تلحقيش. déjà الطابله بدات تخوى، déjà الطابله راهم قريب يحطوا لنا vase تاع بوقه تاع ورد. ها يقول لك هذا منيو تاع اليوم، حريره وبوراك وبوقه تاع ورد. شوف فيه، هذا عندنا في الموف، عندنا ال bleu، عندنا ال vert، وعندنا الكريم. ماشي قضية تاع منا ولا ça y est كرهوا، ça y est كرهوا. ça y est. ال menu ça y est هو اللحم كاين، الحوت كاين، كل يوم الدجاج، ça y est هي باينه. هي شباب دير اليوم، نقول لك اختي اش ديري، انا نقول لك انا نعطي اختي منيو شباب اليوم، حريره ضربيها ب la paille وقدمي عند اري ار، parce que غادي ديري شوية retard ما تلحقيش على هذا الموديل. نحلوا من 9، سمحوا لي، نحلوا من 9 الى 1. مرحبا بكم، صحة فطوركم، سلام.